Schatz, glaubst du, dass deine Eltern immer noch hier wohnen? Ja, ich glaube. Okay, eine Sache noch. Wir wollen nicht lange bleiben. Ich habe Termine, ich habe keinen Bock auf deinen Vater. Ich auch. Gut? Hi Papa, Meine Tochter! wie geht's dir? Gut. Hi, Das ist mein Freund Johannes. Johannes. 5 Jahre nicht gesehen. Hab dich vermisst, meine Tochter. Ich vermisse dich auch, Papa. So, die Sache ist die. Sie fragen sich, warum wir jetzt uns melden. Wir leben, also ich und ihre Tochter leben zusammen seit 5 Jahren. Ja? Wie Sie sehen können, haben wir einen jungen Mann, der 2 Jahre alt ist und ein Baby, der unterwegs kommt. Also haben wir uns gedacht, was haben wir uns gedacht, Schatz? Wir werden heiraten. Ja. Nicht jetzt zu früh? Ja, ich weiß, es ist ein bisschen zu früh, aber was soll schon sein? Wir müssen eine Familie gründen. Ne? Wir werden es halt riskieren. Was kommen soll, soll kommen. Verstehen Sie, was ich sage? Also Sie sind herzlich eingeladen zu unserer Hochzeit. Nächster Monat wie heute. Heute am Abend frage ich meine Frau, wenn wir Zeit haben und wir haben keinen Termin, kommen wir. Freut uns. Gucken Sie ruhig Ihren Kalender an und sagen Sie uns Bescheid. Es würde mich freuen, wenn Sie kommen. Wir gehen jetzt, Schatz, nach Ja. Hause. Hat mich gefreut, Sie kennenzulernen. Tschüss. Ja, tschüss, meine Tochter. Ciao, ciao, ne? Ciao, ciao. Hat mich gefreut. Ja, bye bye. امي لقلي وصلت. ادعي لي يا رب. خلاص يعني انا متفائل كتير راح اجيب معي البنت كمان. ايه راح يوافق. ايه الله يخلي لك، بس ادعي لي انت. يلا باي باي امي، باي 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 باي. السلام عليكم. والله مثل ما عم حكي كانوا بالسويد، بعد منا بالنرويج وهلا صفيانين بالدنمارك. اي والله. هلا يا ابني. ليك لحكيك انا بعدين ماشي؟ عندي ضيوف هلا. مع السلامة. والله هذا طفى هلا هيك ولا؟ ايه طف طفى بالحمرا طفى. ايه يا ابني تفضل، كيف فيني اخدمك انا؟ والله يا عمي سمعت انه في عندك بنات للخطبه، الله يخلي لك اياهم يعني، وجاي اطلب بيد بنتك على سنه الله ورسوله، ومثل ما بيقولوا انا فايت من الباب ماني فايت من الشباك، حطها بين قوسين الله يخلي لي اياك يا عمي. بتعرف انت والحمد لله. هلا مزبوط، بنات الخطبة فيه، بس يعني بدي اعرف شوي عنك، يعني انت صار لك سنة ولا 3 سنين؟ سوسيال ولا جوب سنتر؟ بتشتغل ابيض ولا اسود؟ A1 ولا B1؟ جامعة ولا اوسبيلدونج؟ بدي اعرف عنك كم معلومة صغيرة شوي مؤكدة. والله يا عمي يعني انا مثلكم، والله العظيم مثلكم يعني، يعني الحمد لله انا بشتغل ميني جوب، بالشهر باخذ 150 يورو، واللغه وصلت لمرحله A1 الحمد لله، يعني بحكي شوي بدبر حالي ويعني هيك يعني، وبوزع كل جمعه جرايد ب 20 يورو. لا تنسى جرايد ب 20 يورو، هدول الزياده يعني بيجوا على الراتب بيجوا يا عمي. اولادي بناتي غاليين علي كثير، يعني عندي الاولى عدم مؤاخذة حاطة عليها من تركيا اليونان 10,000، من اليونان لو وصلنا لالمانيا هذيك الحسبة، ما بدي احكي يعني، شايف كيف؟ عم تمرق علي كل شهر ابو 400 يورو، فانه يعني بدي امن على بنتي. مشان هيك بدي اضمن مستقبل بناتي، اقل شيء بنقول بسم الله، على مقدم قدره 10,000 يورو ومؤخر قدره كمان 10,000 يورو. شو 10 مقدم 10 مؤخر عمي؟ شو بنتك بطاطا لحتى عم تتاجر فيها يا عمي؟ والله هيك هذا موجود. يعني عدم المؤاخذة أنا هي مو قدرتي، يعني أنا جاي طالب بالحلال. مقولة اللي مثلنا تعوا لعنا بطلت من زمان، هلا يلي أحسن منا تفضلوا لعنا. عجبك ما عجبك الباب فوت جحش أو حتى جحشين أوقات، شايف كيف؟ تطلع وإن شاء الله بتلاقي نصيبك في الخارج. لك عمي شبك ولك شبك، أنا جاي أطلب إيد بنت بلدي على أساس، وأنتوا أولاد بلدي على أساس. من بلدي بلا بطيخ، الناس بدها سترة. على 10,000 يورو إيه والله. تفضل أخي. السلام عليكم. يلي أحسن منا تفضلوا لعنا. مع السلامة يا ابني، ربي يسر. بده يتجوز هذا، والله العظيم جيد بده حرق. بس بنتك مخلل عندك لشوف. الو. الو. أهلين، ولا أقول لك هلو. تعال شوف الألمان، تعال أخير رب الألمان أنا. وحدي أنا
ماشي أنا والسما وحدي أنا وحدي لوحدي ماشي أنا ماشي لوحدي